normalement c'est bon. Alors مرحبا بالزملاء والزميلات في إطار الدورة التكوينية الأولى حول كيفية تنشيط النوادي الرقمية. الدورة هذه مش نقدمها لكم احنا الأساتذة المدربين المجددين الخبراء لدى مايكروسوفت، مدام إيمان سيسي، مالك قرقودي وسهير الطاوي، حول كيفية تنشيط نادي للماينكرافت والمشاركة في المسابقة العالمية ماينكرافت Education Global Build Championship. Alors هذه المجموعة المدربين تجندنا إن شاء الله من مبادرة منزاري قرية صغاري باش نخدموا هذه الدورة التدريبية مع بعضنا طيلة أيام 2 و3 و4 نوفمبر. نبدأ تقديم نفسي. ملك القرقودي، أستاذة أولى مميزة بالإعدادية النموذجية بصفاقس، اختصاص عالمية، 13 سنة خبرة، مكونة بمركز التكوين المستمر بصفاقس، مدرسة خبيرة معتمدة لدى مايكروسوفت التعليمي، عضو مؤسسة لجمعية أتسايكوم، مدربة بطبيعة الحال بمبادرة منزاري إنقاذ صغاري. سهير. ميرسي ملاك. معكم سهير الطاوي، أستاذ أول مميز اختصاص إعلامية، 14 سنة خبرة بالمدرسة الإعدادية حي رومان، المدينة الجديدة 3 بن عروس، مكونة بمركز تكوين مستمر برادس، وخبيرة بمايكروسوفت، ومدربة زادة في دارين قرية صغاري. مرحبا. عايشك ملاك. ميرسي البنات. إيمان سيسي، أستاذ أول مميز اختصاص إعلامية، معهد 9 أبريل 1938 تونس، 15 سنة خبرة في التعليم، مكون بمركز تكوين مستمر بتونس، مدرس خبير معتمد لدى مايكروسوفت، ومدربة بمبادرة منزاري قرية صغاري. يعطيك الصحة إيمان. دونك إن شاء الله تسجيلات تلقاهم في شان يوتيوب متاع داري إيديو. مرحبا بكم ومحاضرة طيبة للجميع. alors احنا اليوم كما قلنا لكم احنا مش نقدم لكم بالاساس كيفيه المشاركه في المسابقه العالميه ماينكرافت Education Global Build Championship. voilà. دونك المسابقه هذه كما شفتوها فيها ان شاء الله نحبوا احنا معناتها كما تعرفوا الماينكرافت هي بالاساس تعزز الكرياتيفيتي نتاع الصغير، لا كولابوراسيون، كيفاش نعملوا التفكير المنطقي، كيفاش حل المشاكل. واليوم ان شاء الله باش نشوفوا شنو هي الاهداف نتاع هذه المسابقه وشنو هي الشروط نتاع انه تدخلوا فيها ان شاء الله انتم وتلميذاتكم. الور اول حاجه باش نبداوها هي نجيو لهنا في البراوزر نتاعنا نحطوا education.minecraft.net. دونك هذه هي الادريس ويب باش احنا ندخلوا بها السيت نتاع الماينكرافت. نحط لكم شويه. وي مالك قاعده توري في كيفاش وين نحطوا الادريس سوغ معناها الادريس يو ار ال. اي حطوا شو ما الاكران قاعدت في الباوربوينت. داكوغ نعاود مرة نعمل بارتاج. ملاك بارتاجي البيرو نتاعك مش كان الباوربوينت باش حتى كي تبدل نراوك. عزيزتي هكا وني بيان تشوفوا في البيرو نتاعي. وي تري بيان. شفنا كملنا الباوربوينت. دونك كيما قلت لكم احنا اليوم بالاساس حاجنا بالمسابقه هذه 2020 ماينكرافت Education Global Build Championship. دونك اول حاجه نجمو نعملوها هي انه نمشيو للهوم بيج نتاع السيت نتاع الماينكرافت اللي تشوفوها قدامكم education. دونك education.minecraft.net. داكوغ. باه بعد هنيا باش نختاروا نقولوا find challenges. كما باش تشوفوا من بعد وحدكم باش تلقاو راهو عدة مسابقات عالمية تنجموا تدخلوا فيها انتوما وتشاركوا انتوما وصغيراتكم فيها. دونك احنا حاجنا باش نشوفوا التشالنج نتاع اليوم اللي احنا حاجنا بيه اللي هو هذه education. دونك Minecraft Education Global Build Championship. دونك احنا باش نعملوا توا registration. داكوغ باش ننزلوا لهنا. دونك الهدف نتاع المسابقه هذه
انه نحاولوا انه نحفزوا تلاميذنا باش يشاركوا فيها، وما شاء الله على صغيراتنا مش ناقصين ابداع ومش ناقصين كرياتيفيتي. دونك الهدف نتاعها انه نحاولوا انه نبني ونصموا بيئه سليمه وين يتعايش الحيوان مع الانسان ويزهروا معناتها في حياه باهيه. ننزلوا على ريجيستر ناو. وقت باش ننزلوا على الريجيستر ناو مش تجينا هذه الفناتر pour gagner du temps. donc télécharger معناتها حطيتهم هذوما لي ليان على لافونس باش نلقاو عندنا الفناتر هذه. donc مش قلنا work through the global build championship with the Minecraft education team. watch the workshop here. donc احنا هنا باش ننزلوا على باش نشوفوا مش عطينا كوم une introduction une vidéo باش يورينا شنو الترافاي دوموندي. donc ننزلوا هنا على هي وباش نوريكم لا فيديو. دونك هذه هي لا فيديو احنا اللي حاجتنا بها. دونك نسمعوها مع بعضنا الناس الكل. Over the past few months, we've seen wildlife roam through cities while humans stayed inside. Without cruise ships and ferries around, dolphins visited the port of Cagliari in Sardinia, Italy, and wild boar roamed the streets of Barcelona. But what if animals could share space with humans all the time? Today, we're kicking off the first ever Minecraft Education Global Build Championship and asking students around the world to design and build healthy spaces for humans and animals to coexist together. What will you build? Hey, I'm Ayana. I'm a developer in the Minecraft. Voilà. donc كما لاحظتوا donc التشالنج نتاعنا هو انه نبنيو بيئه سليمه وين الحيوانات والانسان ينجموا يتعايشوا مع بعضهم بسلام. به وقت احنا مش ندخلوا للفناتر هذه مش قلنا ريجيستر بعد كتشوفوا كيفاش التفاصيل مع مدام ايمان. التيمز الفرق نتاعنا نتاع تلاميذاتنا ما لازمهمش يكونوا معناتها اكثر من 3 تلامذه. معناتها عندك الحق ما بين واحد كما تراو هنا ما بين 1 و3 تلامذه. وانتم كتشوفوا مع مدام ايمان شنو القوانين وشنو القواعد كيفاش تنجموا تعملوا الريجستريشن نتاعكم التسجيل نتاع تلامذتكم. تو احنا باش نمشيو لستيب 2 اللي هي بيلد. دونك توا باش نقوموا بعمليه البناء والتصميم. به لهنا كما تشوفوا قالوا لنا راهو العمليه البناء نتاع هذه نتاع البيئه هذه وين الحيوان والانسان باش يتعايشوا مع بعضهم. ديجا هما عطاونا في وورد تمبليت اللي هو في عالم موجود عندنا. احنا من بعد كده نشوفوا مع مدام سهير احنا الخدمه نتاعنا متوزعه على 3 مراحل. دونك المرحله اللي من بعد مش تراو كيفاش تهبطوا مع مدام سهير اللي هو التمبليت هذا باش مش تخدموا على الفيرسيون هذه. احنا تو مش نشوفوا شنو هي الخدمه معناتها شنو لازمنا نخدموا بالضبط. دونك نجيو لهنا use our educator guide to help facilitate هذه learning. نجيو ننزلوا عليها ونهبطوها. دونك باش يجينا لهنا في شيء كيما هكايا educator guide نحلوها. دونك عندنا الانجليش. دونك ننزلوا على الانجليش هنا ونحلوا الخدمه نتاعنا. فوالا انا بيان سور حليت الجايد نتاعي الافونس. دونك هذه الادوكيتور جايد ومش نقراو هنا شنو المطلوب منا في المسابقه. بيان سور انا لونت هنا الحوايج اللي ديتهم انا اسونسيال. دونك هنا سي بون فهمناهم ريجيستر. به الوغ الفيديو اللي الساعه نتوما شفتوها قال لك اللي احنا طيله هذوما 9 شهور اللي فايتين احنا شفنا اللي في احنا بيان سور في الكونفينمون شفنا اللي الحياه نتاع الحيوان رجعت معناتها لاباس عليها. كيما شفتوا معناتها السلحفات البحريه كيفاش معناتها ولات معناتها تنجم تبيض وكثر البيضه نتاعها. شفنا كيفاش
دونك الحيوان ولا ينجم يعيش في سلام اكثر وقت اللي الانسان هو شدد بلاصتو معناتها في داره باش هو يحمي روحه. دونك دونك ديجا جبدونا على قلت كيما قلت لكم على السلحفات البحريه، جبدوا على زاد المانكي اللي هما القروده كيفاش معناتها ولاو ينجموا يخرجوا حتى في الشوارع نتاع المدينه. المشكله لهنا قالوا علاش احنا ما نحاولوش انه نلقاو طريقه باش انه الحيوان والانسان يتعايشوا مع بعضهم. دونك التشالنج نتاعنا هنا انه احنا مش نصمموا وباش نبنيو بيئه معناتها مساحه اللي هي تضمن التعايش هذايا في بيئه سليمه بيان سور للحيوان والانسان. عطانا قالوا لنا راكم تجموا معناتها تعملوا تصميم نتاع مدرسه نتاع دار نتاع اي مكان عام وتخدموا فيه على هذوما المحاور. دونك المحاور الاولانيه هو انه باش تخدم مثلا على الدببه القطبيه. دونك احنا نحبوا بعد كده تشوفوا بالفيديو كما قلت لكم وقت نمشيو في التطبيق مع مدام سهير في الماينكرافت، نحاولوا انه الدببه القطبيه يكونوا لاباس عليهم يتعايشوا بالفيديو مع الانسان. كما شفتوا الدببه القطبيه هما حيوانات في طور الانقراض. دونك احنا نحبوا نلقاو سوليوشن حل باش نضمنوا التعايش هذايا مع الانسان ونضمنوا هكاكا اللي الدببه القطبيه يتنحى منهم معناتها يوليو يعيشوا لاباس عليهم ويوفى التهديد نتاعهم. المحور الثاني هو هذا المحور الثاني، ولهنا كما تشوفوا لهنا التهديدات شنو عايشين فيها. هذه آلية بيان سور باش ما نطولوش عليكم. عندنا زاده الباندا. دونك الباندا هي زاده حيوانات في طور الانقراض. دونك هنا زاده كيف نحبوا نلقاو حلول انه تخلي الباندا والانسان يعيشوا في سلام ونضمنوا هكاك استمراريه السلاله نتاع الباندا في العالم. المحور الثالث هو السي تيرتلز. دونك السلحفات البحريه كما تعرفوا راهي تتاثر ياسر باللي ديشي اللي احنا قاعدين نعيشوا فيهم في البحر، تتاثر زاده كيفاش معناتها الانسان معناتها يعمل في أنشطة على الشاطئ ما يخليهاش تعمل البيضة نتاعها ولا يتلف البيضة نتاعها. زاد كيف فما المراكب معناتها والصيد زاد. دونك كيف لهنا نحل باش هذوما السلحفات البحرية تكون تنجم تعيش حتى بسلامة مع الإنسان وتضمن استمراريتها ويوفى التهديد بالانقراض. رابع محور هو انه كما تعرفوا الانسان ولا ياسر يتدخل في الحياه مثل في الغابات ولا يقطع الاشجار وكل شيء، وهذه سبب نوعا ما انقراض معناتها مش انقراض اما هدد العيش نتاع النحل العسل. دونك كيف نحبوا نلقاو هنا حل انه نضمنوا التعايش السليم ما بين النحل العسل والانسان. اخر محور هو انه نضمنوا معناتها التعايش الانسان والحيوان في السهول. دونك هنا باش تشوفوا شنو هي المشكله بالضبط. شنو التهديدات بالضبط. هذوما آلية بيان سور، ولهنا باش نلقاو لي دوكيمون لي ريفيرونس. عطاونا لي ريفيرونس اللي نجموا يعينونا باش احنا نديكومونتيو. دونك احنا كل ديما باش نعرفوا اي معناتها باش ندخلوا في اي محور لازمنا نشوفوا تكون عندنا اون بون دوكيومونطاسيون، نعرفوا شنو احنا لازمنا نعملوا وشنو بالضبط
معناتها مناش تشكو هذيك السلحفاة ولا الديببة ولا الباندا، ونراو شنو الحلول اللي احنا نجمو نقترحوها في سبيل انه كما قلت لكم نضمنوا هذايا التعايش السليم ما بين الانسان والحيوان. فوالا دونك هكا فيت في باش ما نطولش عليكم. دونك توا je te cède la parole إيمان. يعطيك الصحة ملاك، تسمعوا فيا؟ Oui, Allô? Oui, mais Très bien. يعطيك الصحة ملاك. Merci pour cette présentation. Donc, je vais passer maintenant à l'étape registration, enregistrement. معناها كيفاش انت en tant que مؤطر tu peux enregistrer الفرق نتاعكم. Donc, je vais partager mon écran. Alors, donc هذه l'adresse اللي قالتها مالك قبيليك education.minecraft. تشوفوا في البارتاج نتاع mon écran s'il vous plaît. Oui, إيمان. Très bien, merci. Donc لهنا باش نوريكم لي زيتاب كما قلت لكم تاع l'enregistrement. Donc هذه l'adresse education.minecraft.net classe-ressources challenge. نهبط لوطا نلقى register now. دونك لهنا انا راني دخلت اون طون كانفيتي. علاش؟ خاطر ديجا عملت ريجستريشن نتاعي. دونك ريجستر ناو، نزيد نهبط اللوطه اي جو كليك سور ريجستر ناو. لهنا جو دوا مو كونيكتي افيك ان كونت بروفيسيونيل. دونك ان شاء الله بعد سو كي سون انتريسي جو في بارطاجي معاهم ان لين جوجل فورمز. دونك سو كي سون انتريسي باش يدخلوا في الكومبيتيسيون هذيا يعمروا الفورمولير، وهكاك من بعد احنا نجموا نبعثوا لهم دي كونت بروفيسيونيل ليهم ولتلامذتهم pour pouvoir participer à cette compétition. Donc انا لهنا باش ندخل avec un compte تربيه. سامحوني لحظه بركه خاطر دونك اللي هو دونك Donc, هذا الفورمulaire que vous devez remplir. Donc, فما هاكم شفتوا فما déjà des cases remplies automatiquement. Donc, تكملوا لهنا les différentes informations. تكملوا. Donc, هوني في الآخر بالكل vous allez saisir votre phone number. Vous aurez un code. Le code هذاك une fois donc vous aurez un code sur votre téléphone. Donc, vous le saisissez. من بعد تعمل accept. Donc, une fois كملتوا هاللي زيتاب هذوما الكل. Donc, باش نرجع لنا المون كونت حقيقي. دونك لهنا شوفوا دونك لهنا وقت اللي vous reconnectez une autre fois على l'adresse وتعملوا register now. دونك تجيك حاجة من النوع هذايا. دونك تمشي تهبط لسبميت. لهنا سي بور انسكرير vos équipes. بالنسبة لليزيكيب دونك une équipe يلزم يكون فيها nombre d'élèves entre 1 et 3 élèves. معناها minimum un élève
maximum 3 élèves. ولهنا يلزمني نعطي une ملاحظه concernant les tranches d'âge. معناها هما lorsque vous créez une équipe يلزم une équipe الصغيرات اللي فيها عندنا une première tranche d'âge اللي هي entre 8 et 13 ans, une deuxième tranche d'âge entre 14 et 18 ou une troisième tranche d'âge اللي هي 18 plus. معناها نفس l'équipe يلزم يكونوا ils appartiennent à la même tranche d'âge. وحاجه اخرى باش نقولها لكم vous pouvez participer avec plus d'une équipe. Ben, une fois vous cliquez sur submit لهنا bon لهنا جوست باش نوريكم grosso modo كيفاش تصير العمليه خاطر انا الحقيقه جو كونت بارتيسيبي مي جي با انكور مازلت ما نظمتش لي زيكيب نتاعي. دونك لهنا choose or create a student team. دونك نورمالمون نعطيو تيم. دونك مثلا باغ اكزومبل شوفوا اذا كان لي زانفون appartiennent à un même établissement scolaire. دونك تنجموا معناها كي تكتبوا وقت اللي تعمروا الفورمولير اللي وريته لكم بكري دونك تنجموا vous participer avec le nom de l'établissement scolaire. إذا كان les élèves n'appartiennent pas au même établissement scolaire لهنا ننصحكم انكم تعملوا création d'un club. donc توليو تشاركوا avec la notion du club. donc لهنا je vais par exemple puisque انا ما عنديش donc les élèves ولا الصغيرات اللي باش qui vont participer انا معاهم en tant qu'encadrante n'appartiennent pas au même établissement scolaire. مثلا لهنا نعطي un nom à mon club. donc save. d'accord. donc تعطي لهنا الاسم نتاع البروجي نتاعك. donc quelque part oui pour ajouter les project time. oui. Donc, normalement, on ajoute les élèves. Non, c'est bon, Imen. Je n'ajoute pas les élèves. Qui fait? Ah, d'accord. Bon, comment on ajoute les élèves? Voilà, for your student. Voilà, submit your student sheet and PowerPoint using the template provided above. OK. Donc لهنا بالنسبة للاجوت des élèves, en fait tout à l'heure juste كان نرجع للادريس initiale. محلولة زعما déjà non. donc juste تحت بركة. voilà. donc هوني في البارتي submit عندكم vous téléchargez le PowerPoint template. d'accord. donc هذا le lien de téléchargement de PowerPoint template. donc le PowerPoint template اهو. donc لهنا باش يوريك بالضبط شنو يلزمك تعمل pour donc pour submit للبروجيكت نتاعنا. donc نجي لهنا complete slides. donc لهنا قال لك في slides 3 اللي هو هذا باش تكتب التيم نيم، باش تكتب السكول اند كانتري. كما قلت لكم اذا كان ما عندكمش نيم ما عندكمش سكول دونك فو ميتي لو نون دو كلوب. دونك لهنا باش تكتب من بعد لي سيني نتاع الصغيرات والادريس ميل. من بعد دونك اش عندنا هوني بالنسبه للسلايد 4. دونك سوبوزي اللي التيم باش يعمل اون فيديو. الفيديو هذيك يفسر فيها بالضبط شنو هو اللي يخدم اون انجلي اون فيديو دو 2 مينوت. دونك يفسر بالضبط بالنسبه للمون اللي هو بارطاجي
par la compétition هذه. Donc ومن بعد cette vidéo sera intégrée dans cette présentation PowerPoint. ولهنا juste ce sont différents liens اللي هو وين باش تعمل الابلود نتاع البريزونطاسيون باوربوينت نتاعك، وين تنجم تلقى لي كريتير ديفالواسيون، لهنا لو فوروم دو كيستيون، وين تنجم تلقى الوورد تمبليت اونتر اوتر اللي حكيت عليه. الوورد تمبليت اللي هو المونت اللي انت اللي التيم سوبوزي انها تيليشارجي وتمبورتيه باش تكمل تخدم عليه الخدمه. اون فوا البريزونطاسيون باوربوينت هذه كملت comme il faut، donc وقتها vous pouvez l'uploader، donc تعملوا لها upload لهنا في الكليك or drag your files here to upload. juste حبيت نعمل une petite donc اتو هذه من بعد نرجع لها من بعد. به هذه concernant l'enregistrement. حبيت نعمل معاكم un petit un balayage sur les critères d'évaluation. donc هذه donc c'est une c'est un document qui est téléchargé du site. بالنسبة للكريتير ديفالواسيون دونك عندنا هوني جادجينغ كرايتيريا. أول حاجة يوز أوف ذا تيم، دونك لهنا مدى معناها مدى قداش الترافاي نتاع التيم باش يكون مربوط بالتيم اللي فسرتهم قبيليك ملاك. دونك هذا أول كريتير. دونك دوزيام كريتير ça sera l'originalité et la créativité. دونك تعرفوا اللي الماينكرافت التيم ولا التلميذ ينجم يبدع فيه، دونك نشوفوا لهنا لو دوغري d'originalité et de créativité. 3 how their space supports a healthy environment for both human and animals was clearly described. معناها التعايش ما بين الإنسان والحيوان في بيئة صحية ونظيفة. 4 critère what the team learned as part of their involvement was clearly described. معناها سورتو الحكايه هذه باش تظهر في الفيديو دو 2 مينوت اللي باش يعملها التلميذ التيم سوا ديزون. دونك شنو تعلم من المسابقه هذه ولا المغامره هذه. ولهنا ينجموا نحكيو على لي جولز نتاع الاهداف، دونك اهداف التنميه المستدامه. وبالنسبه للكومبيتيسيون هذه سورتو لي جولز اللي هما باش يتركزوا عليها في المسابقه هذه هي نورمالمون الجول 13 و 14 و 15. دونك تنجموا في الفيديو نتاعكم تشيروا للاهداف التنميه المستدامه هذوما. لو ديرنيي كريتير دونك اكسترا كريديت. هنا اكسترا كريديت معناها بخلاف المطلوب التيم شنو زادت، معناها فماش حاجه اون اكسترا اللي حاجه معناها بوتيتر ما نلقاوهاش في دوتر ترافو سوا ديزون ولا في دوتر موند وكا الفريق التيم هذاك عملها. بون انا نورمالمون هكا نكون كملت البارتي نتاعي. ما نعرفش البنات كان عندهم اي اضافه فيما يخص الكلام اللي قلته، سينو لك الكلمه سهير. يعطيك الصحة إيمان، يعطيك الصحة ملاك. دونك مرة أخرى مرحبا بالناس الكل. قبل ما نتعداو البارتي اللي هي براتيك، يعني on va utiliser Minecraft et comment on va faire pour uploader ولا importer الموند نتاعنا، جوست هكا ريكاب على قالوه البنات يعطيهم الصحة. هي مسابقة انترناسيونال تابعة الماينكرافت. المشكلة إنها توفى نهار الجمعة، il faut être franche، معناها لازم نقولوها لكم، يعني الوقت ماهوش برشا، مي فما وقت باش وليداتنا يخدموا. أي أستاذ معانا ينجم يشارك، سواء عنده تلامذة هو اون كونتاكت معاهم اون ليني، وإلا حتى بأولاده، علاش لا اون رات با لوكازيون نشاركوا الكلنا، نعرفوا حاجة جديدة. ومن بعد كما قالوا البنات نجموا نستعملوا ماينكرافت في الكوليج، في الليسي، في كلوب pour faire une leçon. خاطر هو c'est un outil معناها complet. نجيو نشوفوا مع بعضنا. باهي هذه حاجة. وكما ورات مدام إيمان مدام ملاك كومون انغوجيستري، خاطر يلزم نسجلوا، يعني ما يلزمش يفوتنا التسجيل، نسجلوا من غير ما عندها نذكروا اسامي التلامذة كما وراكم البنات، جوست لو تيم واكسترا. والباوربوينت اللي توريناه مع مدام إيمان
فيه comment on va faire la vidéo. يعني بعد ما يخدم ولدنا والا التلميذ اللي معانا ولا الجروب اللي معانا بعد ما يكمل خدمته في الوورد باش نوريهولكم يحط يعمل اون فيديو وهيك الفيديو كما ما وراتها مدام ايمان نحطوها في الباوربوينت وهذاك هو نزيدوه للريجستراسيون باش تتبعث وهما يشوفوا لي ترافو اللي بعثوا جو كخوا 16 ديسمبر حاجه 16 نوفمبر ولا جو سي با فريمون وقتاش الدات ايمان ما عنديش 6 نوفمبر اما دو بريفيرونس ديما باش كي ما يخسرناش الوقت 5 نوفمبر نقولوا احنا نقول انا نسكر الجوز فهمتني 6 نوفمبر 11h du soir في 11 نتاع الليل ماكسيموم باهي دونك عندنا شويه وقت ماهوش برشا مي لارجومون لو طون زاد باش نجمو نخدمو الفو ماينكرافت. باهي ماينكرافت هذه شنيا هي برشا ولادنا يعرفوها اون طون كو جو يعني يستعملوها باش يلعبوا سوف كو هذه مش ماينكرافت جو هذه ماينكرافت فور éducation يعني يعملوها spécialement pour l'éducation. Donc je vais partager avec vous mon écran pour parler un petit peu de Minecraft. باهي إيمان سي بون تشوفوا معايا في الإكران؟ وي سهيري. باهي تري بيان. دونك هذا لو سيت نتاعها ماينكرافت فوالا سي لو سيت نحبوا نقيدوه دونك سي éducation لحظة بربي education.minecraft.net. Ça c'est le site officiel اللي هو تابع l'éducation mais pas le jeu خاطر فما فرق ما بين ماينكرافت لو جو وفما ماينكرافت éducation يعني édition تاع للتعليم عملوها spécialement. هنا on peut faire un compte on peut avoir un profil, des ressources, on peut gagner des badges, etc. En même temps, on peut voir des mondes. جوست باش نوريكم هنا انه ماينكرافت اللي نحب نقولوا عليها جوست باش نعرفها شنيا هي كو سو ني با معناها جوست ان جو c'est loin de ça, c'est un outil complet d'apprentissage, de collaboration, c'est un outil pédagogique loué pour développer la collaboration, on va stimuler la créativité des élèves. En plus, on va les impliquer في univers هما déjà يحبوه ويعرفوه معناها. فوالا دونك هنا جوست باش نوريكم لي لوسون ولا الوورد انه ينجم يطبقها في اي ماتيير يعني حتى لوان دو نوتر كومبيتيسيون هذه on peut utiliser dans plusieurs domaines. نجم نستعملها باش نعلمهم language pour science pour l'histoire géographie pour le maths pour tout ce qui est informatique etc. يعني هي وين أنا نحب نطبقها نجم نطبقها هذه قوتها معناها بخلاف إنه فما une partie programmation فيها يعني à part la partie code فما la partie création là on va créer un monde. Dans ce monde je peux faire حاجة liée l'histoire géo je peux faire حاجة liée للمات je peux faire حاجة l'histoire تاريخ نتاع بلاد نتاع حاجة. دونك فريمون سي حاجه ياسر هايله يحبوها برشا لي صغار سواء صغارنا ولادنا سواء صغار نتاع الكوليج والا حتى الكبار هو يقول لك حتى 18 عام معني نجم يستعملها. كيفاش باش نستعملها كيفاش باش نصبها اول حاجه جو دو لانستالي سور مون اورديناتور. باهي كومون لانستالي فما هنا في سبورت فما داونلود دونك انا ما نجيبهاش من اي بلاصه نجيبوها من السيت نتاعها اللي هو قلنا education.minecraft.net. دونك هنا يقدر نعملوا داونلود يعطينا لو باكي نتاعها الكل هكا داونلود ناو هذا اون فا لو تيليشارجي باردون ابري اون فا لانستالي ميم طون يخدم على الماك يعني يخدم على الايباد. Après l'installation, une fois c'est bon, l'installation est faite, يعني نتبع les étapes suivant et on l'installe. وقت اللي هنا أنا ندخل je crée Minecraft. Je vais avoir Minecraft Education Edition. Alors que j'ai Minecraft le jeu. C'est pas ça, c'est cette version qu'on a besoin pour travailler سواء في المسابقة ولا في كلوب وإلا في الدار وإلا مع التلامذة في الكلاس. يعني احنا on a le choix comment on peut utiliser cet outil. العالم برشا في العالم يقريو بيه. فريمون انا ريت معناها دي لوسون وتصاور يخدموا به في الفيزيك يخدموا به في السيونس يخدم به بروغراماسيون. احنا يساعدنا برشا ان طونك بروف دانفورماتيك بالنسبه باش تقريه دي بوكل باش تقريه وميم طون هو يسمع ويلعب
هذه هما يعني القوة متاع ce programme ce jeu en fait. باهي قعدت توا أنا سي بون عملت les téléchargements où j'ai installé le programme, le jeu Minecraft. Et puis pour pouvoir entrer à Minecraft Education Edition, j'ai besoin d'un compte Office 365 officiel. يعني ما نجمش نخدم بان كونت فري ما فماش ما ندخلش je peux pas. هذا الكونت اللي حكيت لنا عليه مدام إيمان. Donc les profs intéressés من بعد باش تعطيكم un formulaire pour avoir un compte pour vous et pour vos élèves et même pour nos enfants. Donc هنا أنا par exemple je vais entrer avec ce compte اللي دخلت بيه. يكون تربية احنا نخدموا على الدومين تاع تربية.tn avec le mot de passe اللي باش يعطيوه لكم après on peut le changer. Donc l'étape اللي تسبق هذه اللي جاتنا là on va mettre le compte par exemple سهير الضاوي على التربية.tn ou un certain user كيما يتوني توا دخلت بيوزر avec un mot de passe يعطيوكم هما un mot de passe qui معناها formel pour pouvoir entrer. Bien. J'espère que l'étape هذه elle est claire. Une fois on est dans le monde de Minecraft, on a un autre joueur, on a un autre en principe يطلع اسمكم هنا أنا دخلت بيوزر. هنا عندي من تصويرة السنتر المعلق سي الكوستيم تاع نوتر جوور هنا اللي باش يلعب معنا. فما ستيف وأليكس نعرفوهم اللي يخدموا اور اوف كود في عمناول ولا في اي وقت تحبوا تخدموه. هذوما دوطخ كوستيم يعني هنا ليليف دابور يسمي يختار حاجه يحبها ولا يخدم بها. دونك انا هنا جي مون سكين الكوستيم تاعي. ابخي وي ايمان وي l'écran تاعك واقفه في choisir un compte. بالحق باهي ميرسي. De rien. c'est bon. C'est la connexion هي راهو حتى كان وقفت تقولوا لي باش انا نستنى. très bien. انا المشكله عندي peut-être انترنت. اي انترنت وي. دونك هنا نكمل بون تشوفوا فيا. سهير توا في الانترفاس جوي بارامتر شونجي دو كونت. اكزاكتومون هذيك فوالا. الفيرسيون اللي احنا نخدموا بها هي V1 14.31. فما شكون قال لي فما 32. فوالا سي بور لا فيرسيون. فما دي فيرسيون قدم ما نلقاوش فيهم نفس الحاجات. دونك هذيك علاش قلت بور تيليشارجي ما نمشيوش لبلاصه اخرى نمشيو للسيت اوفيسيال نتاع الماينكرافت ايدوكيشن. هنا دونك فوالا سي جو فو كومونسي ا جوي. أنا هنا نحب نعمل أمون باش نعلم فيه التلامذة. ما نعرفش أنا على باغ إكزومبل أنا جو دي أي حاجة على هكا الفيزيك متاع العين ولا باش نعمل درس على التاريخ ولا باش نعمل على فولكان بو امبورت لو تيم أنا اللي باش نختارو معاهم. فما اون فاز بريمورديال اللي هما لي بارامتر ندخلوا لها هي الأولى سي فو فولي. فيها لا لونغ ساعات تجيني اون انجلي دونك أنا نحب نبدلها اون فرونسي. دونك هنا عندي لا لونغ pour que معناها نكون حاجة نفهمها. Le plus important في هالفونيتر هذه نتاع بارامتر أنا personnellement c'est le clavier et la souris. En fait خاطر باش نستعملوا الكلافيي والسوري زوز يعني ما نجمش نستغنى على واحد منهم. هو يخدم avec des boutons في الكلافيي. يخدم كيفاش هذوك من الكل ما حشناش بيهم. regardez اللي حشنا بيهم عنده 4 حاجته بيهم. حاجته comment aller à gauche, comment aller à droite, quel monde c'est un monde 3D. Comment il va reculer en arrière, comment il va avancer. هذوما يحطهم W يحط هنا W pardon W هي في avancer في العادة par défaut. ويحط الA في الليفت في الجوش ويحط الD في الدروات ويحط S في السود يعني في l'avant في reculer pardon. Et personnellement à mon avis je me sens plus à l'aise je travaille avec les flèches. دونك عندي انا باش نقدم نعمل فلاش او فلاش با غوش اي دروات جو مو سون ميو اليز وقت نستعمل لي فلاش. دونك احنا اون بو لي شونجي كيفاش جو كليك هنا وننزل على البوطون اللي انا حطيت بيه في الكلافي. مثلا نزلت سا شونج يعني باش يولي يهزني اليسار. دونك انا باش نرجع اللي هو على اليسار اللي هو الفلاش هذا غوش لا فلاش غوش داكور. دونك هذه ليتاب شنو فيها اخر يقول لك راهو بوغ وين هو الانفونتير هو فيه دي زوتي او تلقى حاجه اخرى يقول لك راهو بوغ سوتي بوغ فولي تحس تحب واحد يطلع الفوق يشوف الموند من فوق بالكل. اون فا يوتيليزي ليسباس. باش نهبط العكس نستعمل الشيفت. عندي انفونتير لو مو انفونتير لا اون فا تروفي لي غادجيت لي زوبجي اللي باش نصنع بيهم اللي باش نخدم بيهم الموند نتاعي. باهي
Une fois réglé les paramètres, on peut revenir après si vous avez des questions à propos معناها هنا. فما حاجة أخرى le code builder اللي هو قلنا Minecraft non plus il crée seulement des mondes حسب un thème أنا que je choisis. لا زاد je peux utiliser le codage يخدم بالJavaScript ولا my code ونعمل أنا un code pour un agent هو يخدم تشوفوها مع بعضنا من بعد. باهي هنا jouer. Donc, c'est bon, les paramètres, je les ai réglés. Je passe à jouer. Donc, si jouer, soit je crée un nouveau monde. Un nouveau monde. مع بعضنا مثالش quand même بنفهم شكون ما عمره ما استعمله. Donc, هنا nouveau. باش يعطيني des paramètres de ce jeu. Un paramètre qui est très très important, c'est le mode de jeu. En fait, il y a deux modes. Il y a le créatif, il y a le survie. Survie, انت باش تحارب باش تعيش. يعني فما خطر فما حاجات يجيو باش يقتلوك يلزمك تلقى الماء يلزم تلقى ماكله يلزم تلقى حيوانات باش تقتلهم وتاخذ من عندهم الماكله donc c'est le mode survie on n'apprend pas vraiment dans le mode survie يعني on dirait c'est le jeu on pense que c'est ça le mode créatif c'est un monde مسالم c'est pour la création là où je vais créer un monde je peux معناها me déplacer ما عنديش حتى souci ما عنديش la peur انه les outils يفاولي etc. Voilà autre chose هنا نحب نوريها لكم قبل ما نبداو فما des paramètres هنا كيما jour éternel كيما God builder يعني est-ce que je veux les activer ولا les désactiver هذوما معناها حاجات نجمو بشوي نتعلموهم afficher les coordonnées هو ما قلنا c'est un monde 3D donc عندي le repère 3D X Y Z donc il va les afficher هو déjà c'est معناها تخدم هيك c'est bon une fois c'est bon j'ai réglé نجم نسميه le monde par exemple نسميه je sais pas أنا نسميه par exemple science باش نعمل فيه أنا حاجة تبع science et je mets jouer. Qu'est-ce qu'il va faire? Il va créer un monde avec le nom science en tant qu'un mode créatif. هنا باش يقعد يعطيني فيه des consignes كل مرة يخرج لي حاجة ساعات c'est bien نقراوهم نتعلموا منهم حاجات. Une fois le monde est créé, je me trouve هنا خاطر اخترته créatif ما اخترتوش يعني regardez هنا فما حاجة اللي نعاود نوريها لكم في paramètres يعني à part qu'il est créatif il est infini. infini معناها فيه حاجات داكور يعني مش فارغ فما انه فارغ الكل يعطيك سطحه فارغه خضراء وانت تتصرف فيها مع التلامذه باهي دونك هنا je reprends le jeu regardez je peux me déplacer avec mes flèches تشوفوا هنا في الكوتي اليسار بالكل يعطيني لي بوطون حسب ما انا بدلت au bas gauche et droite donc هنا je vais avancer regardez j'avance je saute pour avancer je me déplace dans mon monde. Par exemple, أنا هنا باش نصنع حاجة باش نخدم حاجة عندي دار عندي حاجة donc أنا juste je vous montre comment on va travailler. Ça c'est le monde في des animaux. Je peux enlever les créatures ما عادش يجوني بالكل خاطر أنا par exemple ça m'arrange pas pour باش نقري حاجة donc ما نحبش les créatures هنا les animaux يجيو donc ننحيهم. هنا تشوفوا في اللوطة بالكل فما كي تابلو في des cases. Okay, je vais me déplacer dans ces cases. Les cases sont vides, il n'y a rien du tout en fait parce que l'inventaire il est vide. Ça, on l'appelle l'inventaire. En fait, c'est quoi un inventaire? C'est d'accord? Donc, je vais cliquer sur E, le clavier, E. Et tout ce que je peux utiliser pour construire donc il y a tout. هنا pour les blocs هنا إذا أنا باش نعمل حاجة فيها regardez نتاع les expériences معناها حاجة فيها قد ما نتعلموها يحب لنا معناتها قد ما كل يوم تكتشف حاجة فيه هنا باش تأثث عندنا لي تابلو تحفونا هذه لي تابلو regardez باش نهزو احنا par exemple un تابلو هنا باش نهزو نحطه هنا شوفوا من بعد qu'est-ce que je peux faire avec باش نجي هنا pour construire باش نصنع par exemple bon terre نختار شنو باش نصنع en sable شنو باش نصنع en gravier en pierre مثلا باش ناخذ pierre هي اللي باش نصنع بها
ou si je cherche quelque chose de spécial ou ما نحبش نقعد نلوج هكا فيهم الكل j'écris par exemple porte يعطيني des portes. Par exemple, je prends une porte, je vais l'ajouter à mon environnement, à mon inventaire, pardon. باهي هنا جوست انا حبيت نوريكم حاجه. دونك هنا انا في الموند نتاعي توا باش ندور السوري اللي قاعده نتحرك بها. داكوغ السوري تمشي على اليسار وعلى اليمين ونخزر الفوق ونخزر اللوطه سا سي سوري. باش نقدم باش نوخر قلنا سي لي فليش دو كلافيي. داكوغ هذه باش نلقاو شويه هكا من الاول ومن بعد نستانسوا بها وسورتو انا جيماجينهم من صغار مستانسين بها دونك ما يلقاوش صعوبه بالكل باش يخدموا في الموند اللي باش نوريه لكم بعد شويه. عندي لي دو بوطون يخدموا لي تخوا ان فيت لا روليت بور شونجي في الانفونتير نمشي الحاجه اللوتي اللي بعدها الكوتي دروات والكوتي والكليك غوش نتاع السوري. دونك شوف شو يعمل دروات يبني ونبني حسب المربع اللي باش يجي يزني راه المربع هذاك سي جو لو فوا با جافونس ان تي بو. باغ اكزومبل باش نبني حاجه لديبابه ولا كيما كانوا يقولوا قبيله البنات بوغ لو تيم اللي انا حاجتي بيه باش نبني لهم كهف باش نبني لهم حاجه حسب التخيل نتاع الصغير نتاعنا اللي باش يخدم. قلنا ابارتير من 8 ينجم يشارك في المسابقه دونك انا جيماجين ان الكل نجموا نشاركوا باردون. غلطت في هذه باش نكسرها دونك سي لو بوطون غوش فوالا جو بو نحيها جمله واحده. يعني هو الى دروا ليغور سي سا الحاجه الباهيه انه يغلط ويصلح. يعني سي ان اوتي او ميم طون يتعلم او ميم طون يبني او ميم طون ماهوش معناها يحس روحه وحل سي بون غلط كارثه. باهي هنا باغ اكزومبل لو تابلو regardez je vais mettre un tableau ونكتب فيه باغ اكزومبل هنا pour نكري en anglais مثلا pour sauver les ours polaires. Je sais pas, on va écrire des choses et des choses et des choses. هنا ولات عندي فوالا une sorte de tableau. regardez هنا وقت اللي هو يدور باش يقرا نجم انا نستعملها باش نجيديه نجم نحط فيها معلومات وبخلاف هذه فما برشا دي زوتي اخرين. دونك هذا سي غروسو مودو انا جي في موند جديد ما فيه حتى شيء. هما ما قالولكمش اصلا موند جديد داكوغ. اش قالوا لكم كيما وراكم قبيله البنات هنا جو في سوفغاردي ايكيتي pour revenir للأول بالكل. فماش طريقة أخرى باش نرجع من الأول. دونك sauvegarder quitter sauvegarder كيما ورات قبيلة مدام إيمان ومدام ملاك فما تمبليت تعطاو هنا. باهي تمبليت نتاعها دونك جو في revenir على انترنت في السيت هذا فوالا كيما كانوا قبيلة يوريو فما هذه وورد تمبليت وفما ليدوكيتر جايد اللي كانوا يوريو فيه البنات وفما الباوربوينت اللي وراتو لنا مدام إيمان. دونك الكل موجود عندنا sur انترنت. في الوورد تمبليت وقت اللي جو كليك عليه بالسوري il va le télécharger عندي هنا يمشي بالطبيعه على الدوسيي تيليشارجمون. هذا الموند عطاوه لنا حاضر واحنا باش نخدموا فيه الخدمه نتاع المسابقه اللي باش نسابقوا فيها مع عباد من العالم الكل. دونك هذا سي بون هبط. توا انا باش نزيدو في الماينكرافت نتاعي داكوغ. دونك هنا جو ريفيان للماينكرافت. دونك لينا كيفاش جو كري ان نوفو موند. هنا جو في فوار مي موند باش نشوف بعد شويه. باغ كونطخ بالنسبه لعبد جديد ولا حتى للتلاميذ ولا حتى لاولادنا فما فوار لا بيبليوتيك فريمون معناها بيبليوتيك ياسر تحفونا. روغاردي مثلا لو سون شوفوا لو سون تبع سيونس لو سون بور لي ماتيماتيك بور لانفورماتيك بور لار دو شو اسمها هي هذيك ار او لانغاج ولا ار دو لانغاج histoire et culture etc. وين ندخل ونلقى روحي في العالم هذاك ونتعلم منه. regardez heure de code Python on va شو اسمها هي هذيك coder en bloc etc. donc je reviens par exemple معنا زميل نعرفش انا يقري par exemple histoire géo يشوف كيفاش يصنع بلاد يصنع فما شكون يصنع حروب وكالحروب البنيقيه لي مونيمون سيليبر برشا حاجات والتلميذ يتعلم وهو يلعب عمره ما ينساها يولي بالكل الحكايه اللي خدمها. سيونس هنا باش يتعلم على الشيمي هكا تابلو اللي قريناه احنا قبل. دونك وهو يسونترين يفوا الحاجات اللي فريمون معناها ما عادش ينسى شنو هو الهاش او شنو هو السي شنو هو السي ال. C'est une autre façon d'enseigner en fait. C'est un outil pédagogique في العالم برشا ناس يقريو بيه برشا دول تقري بيه. ان شاء الله احنا بشوي زاد نوليو نجمو نستعملوه. Voilà, donc voir mes mondes, juste il va باش يعطيك لي موند اللي احنا صانعينهم باغ اكزومبل هنا مالك ولدي فامي اكسيتيرا حاجات خادمينهم هنا الاولاد في الدار.
هذا الموند يصنعني قبيله مع بعضنا اسمه سيونس. جو بو فير نوفو موند من هنا. بسم الله باردون جوست شارجور يقص علينا البيسي. دونك فوالا جو ريفيان هنا الوحده نتاعنا. اش قلنا قبيله؟ قلنا باش نجيبوا الموند حاضر سي لو مو امبورتي. دونك اون فا امبورتي. دونك هنا اون فا شيرشي لو موند نتاعنا. باهي هنا حاجه فايقتني بها مدام ايمان كو جو ريميرسي بوكو. وقت اللي نهبطوا يجينا جلوبال نشوفوه في الدوسي تيليشارجمون. هنا تعديت لي طول برشا ناس يمكن ما تتعدلهمش. تجي بوان ام سي تومبليت. داكوغ دونك هذا هو احنا لو موند اللي حشنا بيه باش نجيبوه. سوف كو نجي انا هنا بور شيرشي سو موند اللي باش نخدم فيه اللي وراه قبيله فيه البنات على ديبابه وعلى النحل وعلى السلاحف البحريه وكل. شوفوا موند ماينكرافت سي ام سي وورد اي جو بو با موديفيي تومبليت معناها هنا بالكل. دونك voilà on revient le téléchargement تاعنا et on va le renommer et changer l'extension تاعو MC Word. D'accord, par exemple هذايا renommer juste je vais comment on va le renommer carrément. Donc par exemple juste je vais faire tirer وهذيك باش تولي MC Word. باش يجي نفس الاسم 44 mais MC Word. Okay. Donc oui, on change l'extension. Regardez, on revient. On va voir à quel 44, on le voit maintenant. Là, on ne le voyait pas. Donc on va le choisir et on va faire ouvrir. Qu'est-ce qu'il va faire? Il va importer le monde. L'importation de niveau aboutit. Donc, voilà. هذا هو le monde اللي احنا حشنا بيه أو كمان اسمه Global Build Challenge. دونك شنو ندخلو؟ عندي جوي بارامتر بطبيعة باش يعطيك السوري ويعطيك برشا حاجات. دونك هنا اون فا جوي. دونك هنا التلميذ نتاعي اللي باش يشارك معانا في ليكيب والا سي فو فولي نو زونفون اللي باش يشاركوا معانا باش يراو اللي كان تحكي فيه قبيله مدام ملاك. يعني كان اللي كانت تقول بليزيور شو اسمهم هما لي زانترفاس ولا الحاجات اللي يحبوهم يخدم عليهم اللي باش يركز عليهم الصغير ولا التلميذ. هنا نقراو باش نلقاو بليزيور جيد فيه. You are tasked with solving a global challenge today. يلزم معناها يلقى يعمل ديزاين متاع حاجه يعمل اون سوليوشن بور سوفي اللي قلنا احنا باش نتعايشوا مع لي زانيمو في العالم بامان ومسالم اكسترا. دونك سبون هذا شنو فيه؟ في خمسه شخصيات باردون. 1 2 3 4 و5 يحكيو عليهم قبيله. دونك انا كي نمشي هنا كي بعد ما نعملو امبورتي نمشي باش يقول لي تو ذا بلينز اللي قالت قبيله مدام ملاك سهول. يعني كيفاش باش نلقى انا شنو هالحاجه اللي باش نصنعها له في السهول باش تسهل عليه لا في وسهل عليه التعايش مع المحيط هذاك. هنا نمشي نوريكم كيفاش ندخلو باغ اكزومبل تو ذا فورست. باهي ريغاردي هو محلي كيفاش صنعوه. هنا جو في كليكي باغ لو بوطون دروا. ديجا هو يقول لك راهو ما خليكش ضايع ريتو في الكوتي دغوات اللوطه بالكل فوق الوقت اللي عندي خاطر نجمش نسوري غاديك حط لي بارلي يعني انزل عليه بالبوطون دغوات تو يتكلم. ماهوش يتكلم باش تقول كلام باش يعطيني هيلب يعني يعطيني شنو الكونسين. هيلب هاني بيز اللي هما لي زباي نتاع النحل نتاع العسل باردون اند هيومن سرفايف يعني كيفاش يعيشوا مع بعضهم في الفورست توجذر باش يتعايشوا في امان من غير ما يضروهم من غير ما يقال معناتها فما حتى خلق. كيفاش باش نمشي تو تو ذا فورست؟ دونك جو كليكي على هنا نلقى روحي في الغابه ونلقى كونسيني هكا تابلو خضروهم خادمينهم باردون ونجي نقرا باغ اكزومبل بور كومبروندر انا شنو باش نعمل. هاني بيز ار هايلي اندبندنت they can fly miles for food. يحكي لك على لي زبايا هنا كيفاش انهم يسافروا مسافات. هنا التلميذ باش يعمل بحث قبل ومحليه وش يعرف برشا معلومات وما كل المعلومات هذيك باش يحاول يلقى اون سوليوشن باش راكم تشوفوا هنا النحال هذا باش هو يحافظ على هكا النحلات
ويتعايش معاهم من غير ما يموتوا ولا من غير ما يتسبب انهم باش يمرضوا ولا باش تجيهم حاجات فوق ظهرهم ولا يصنعوا عسل باهي اكسترا. دونك هنا باش نطير انا باغ اكزومبل، قلنا ننزلوا على اسباس باردون فوالا، شوفوا فما نحله هنا قاعده تطير، نشوفوا هذه الغابه اللي حطنا فيها شنو فيها، هايكا كل مره تكمل بشويه بشويه. انا نجي ناخذ وين انا نحب نمشي باش نهبط بالشيفت. شوفوا هنا القدام فما بيوت نحل، دونك نمشي لهم. ريغاردي هو استنى برشا حاجات، نهبط بالشيفت، شيفت هي تهبطني. دونك هنا ريغاردي نطلع فوالا. عندي هنا نحلة بيوت النحلات نتاعنا، عندنا هنا دار، وانا هنا شو باش نزيد نصنع كيما وريتكم قبيله، او كنعمل لهم النوار باغ اكزومبل، خاطر ما حشتهم بالنوارات باش يعيشوا. جو سي با هنا سي لا كرياتيفيتي دو نو زيليف داكور. تشوفوا في الانفونتير فارغ يا ريان دو تو كي العاده افيك لو او، ونجيب انا شو ناوي باش نجيب لهم. جو نسي با كيسكو جو في معناه هنا سولون كيما قلت لكم ليليف كيس كيل فا فير باغ اكزومبل دي بلوك ديرب، نجيب شجرات باش نجيب حاجات، ونجي انا هنا نرجع لك البلوك نتاعي بلوك ديرب، ونمشي إذن نراها كالمربع باش نبني، ونحط باغ اكزومبل انا هنا جو سي با شنيا ليدي اللي جات لولدنا ولا للتلميذ نتاعنا، هو هنا سولون سا كرياتيفيتي سولون سا ريشيرش اللي باش يعملها. دونك كيفاش باش نرجع انا توا مثلا، انا سي با سا لو موند اللي نحب نخدم فيه، ما نحبش انا هنا فيو الوقت، دونك باش نركز مع حاجه واحده. دونك باش نرجعوا للنحال نتاعنا، وينو يعني لازم نطيرو جو كخوا باش نلقاوه. تشوفوا فيها ايمان سهير باهي باهي. لا نبدا نحكي كيما صارت لي مره نتكلم طلعت الكونيكسيون قصت والله وين نحكي طلعت جدرجين. دونك ريغاردي هنا تشوفوا هاو لاجون تاعنا باش يعاوننا. دونك العاده قال لك بوطون دروا هاكا ريتيرن تو سبون، دونك نرجع للوين كنت للانيسيال للبدايه اللي فيها الكاب هذاك نتاعنا الوحده تصويره نتاع الجولدن شامبيونا. وهنا عندي لوتر وينو هو تو ذا الانتاركتيكا ولا شكون يعني كها وحدي ما نعرفش نتكلم ما هو القاره الانتاركتيكيه ولا الانتاركتيكيه شكون يصلح كان عندنا استاذ تاريخ جغرافيا الانترفيان يصلح لك. باهي سي با غراف. هنا باش نحكيو على لي زورس بولير هكا ولا. دونك هنا ريغاردي كي العاده جو كليك هاكا help polar bears and humans survive and thrive in the bon bref architecture باهي. دونك هنا où est-ce qu'on va se trouver؟ on va se trouver في القطب الشمالي en principe في الثلج معناه. وهنا نشوفوا شنيا ليدي نتاعنا بور سوفي لي بور فيفر افيك لي زورس بولير. نشوفوا شنيا المشكله نتاعهم لي زورس بولير، نلقاوها في الريشيرش اللي باش يعملها التلميذ نتاعنا. il va chercher l'information comment sauver les ours polaires, quel est le problème avec les ours polaires شبيهم، هو يحنا يكتب لكم يقول لكم راهو polar bear at risk is often a sign of something wrong etc. polar bear. Donc on va lire, déjà c'est en anglais, on apprend des mots, on apprend des choses, نعاونوهم احنا سواء اذا هما ما فهموش surtout والا انا je vois toujours احنا on les encourage à chercher des informations. اللي par exemple البولار بير ما يلقاش الماكله، الدنيا باردة معناه هو يعيش كان في البرد، الشونجمون كليماتيك يأثر فيه اكسترا comment on va vivre avec كيفاش باش نعيشوا معاهم. كي العادة هنا عندنا لانفونتير نتاعنا واحنا نزيدوا شنو نحبوا ونجموا ندوروا في العالم هذاك ونشوفوا شنو فيه. ريغاردي هنا عندنا دب هو كيفاش هو ما يضرناش واحنا ما نضروش، شنو هي لي بروبليم تاعو. دونك هنا ليتاب الاولى بيان سور بور توت ان بروجي il faut d'abord l'étape de recherche تخطيط، شنو باش نصنع له، باش نصنع هنا قريه، باش نصنع شنو هو داكور. دونك هنا جو في ريفونير كي العاده ضيعتو كالراجل. دونك باش نطلعوا الفوق نلقاو شي وينو فوالا مقمرينو باك عاملين هو واحده الطويله هذيك باش حتى كنضيعوا في الموند
on peut le trouver. Voilà, donc là, on va revenir. Donc, رينا زوز مازالونا 3 كم نشوفوا مع بعضنا. Donc, je vais revenir. هنا voilà, qu'est-ce qu'il nous reste? To the jungle. Donc, نمشيو للجنجل. شوفوا على شنو باش يحكي لنا. Donc, على البانداس. Donc, هنا احنا في الجنجل. عندنا كالعادة دي كونسيني. وعندنا غابة كاملة معناها شوفوا هي مصنوعة معناها التلميذ أصلا مش يشيخ عليه خاطر مش باش يبدأ أزيرو ça ce qui est sûr مش باش يبدأ أزيرو il y a déjà des choses construites وهو il va trouver des solutions pour vivre avec ces animaux معناها et les sauver en même temps كيما قالت قبيلة مدام إيمان باش نخدموا على les goals متاع ال SDG attends نوريكم قبيلة بعد يا ربي الوحدة كالعادة هنا regardez c'est tout un monde il y a des animaux il y a معناها حاجة surtout الصغار يشيخوا عليها. Donc allez, on va revenir. هذيك to the jungle. Donc on revient. شوفوا الموند الآخر اللي قاعد لنا en fait البارتي الأخرى. Donc forest jungle. قاعد لنا the beach هكا ولا اللي فيه السلاحف البحرية. وقاعد لنا هذيك السهول متاع plains. Donc كالعادة جو كليك ونمشي للبيتش pour voir sea turtles. دونك شعطينا البيتش البحر الشط وانا هنا كيفاش باش نعملو شنو باش نحطو باش نعمل عشانة وحدة ترعى الحيوانات غواصين هنا فريمون il y a trop de créativité il y a trop de recherche des recherches à faire pour commencer ومن بعد لا كرياسيون ماهيش باش تجيهم صعيبة surtout اللي مستانسين بالجو. فوالا كالعادة عندنا تابلو فيه des informations وعندي اسباس كبير نطلعوا نشوفوه الاسباس شوفوه شو ما كبروا معناها قد ما انتي باش تمشي باش تلقى جزر حاجات وهنا انتي تصنع الحاجة اللي هي باش يشارك بها في المسابقة دونك هو يختار واحدة منهم انا هي اللي يحب يخدم بها فوالا دونك هنا ايش قاعد لنا on revient للسبون البلاينز هكا ولا donc to the plains to the plains هنا قالكم الحياة معناها في الغابة صعيبة ماهيش سهلة في الحياة معناتها في السهول الحيوانات etc. Donc toujours on fait une recherche pour voir qu'est-ce qu'on va construire dans ce monde dans cette partie من هالعالم هذا اللي احنا نحبوا نخدموا عليه. juste نخرج شوية ونعاود نرجعوا لماينكرافت. هنا قبيله مدام ايمان حكيت على الجولز نتاع الاس دي جي اللي هم يحبوا يركزوا عليهم. ان فيت الاس دي جي اللي هي لي زوبجيكتيف دو ديفلوبمون دورابل اللي يخدموا عليه هما فيها 17 جولز 17 جولز. كل مره يركزوا على حاجه في مسابقه ولا في تظاهره ولا حاجه. المسابقه هذه قبيله البنات قالوا لي هما مركزين فيها على 13 وال14 وال15. دونك 13 راكم تشوفوا الكلايمت اكشن يعني سي l'environnement لايف below water يعني تحت الماء والحيوانات معناتها البحرية ولايف اون لاند يعني نفسكي الغابة والحيوانات نتاعها معناها كيفاش باش نحافظوا عليهم كيفاش نعيشوا معاهم في السلام كيفاش نقريو ولادنا باش يحترموا الحياة البحرية ولا الحياة الحياة معناتها في الغابة يعني ما يجيش on les néglige surtout كما قالت قبيله مدام مالك انه كيف صارت الكورونا وجاتها الجائحه هذه يا ربي ان شاء الله يحفظنا الناس الكل اثرت ايجابا على الانفيرونمون وعلى الطقس وعلى الحيوانات تكاثرت القرده ما عادش يقتلوا فيها السلاحف البحريه ولات موجوده اكثر خرجت للشط ولات تحس بالسلام دونك سا سي كل كما قلت لكم كل تلميذ وكل ولدنا ولا بنتنا كل واحد كيفاش شنو هي الفكره اللي باش تجي ويشارك بها في المشروع هذايا ولا لو بروجي اللي تحب شو اسمها هي ماينكرافت تعمل هنا فوالا سا سي بور لي جولز. شنو اخر حبيت نقول لكم عليه انه هنا الجايد نجموا نجيبوه نجبدوه ونقراو اون بو لير كيما قبيله كانت تورينا فيه مدام ملاك شنو ما شو اسمهم هما شنو ما لي 5 هذوكم فولي ولا لي 5 بارتي اللي هو ينجم التلميذ يختار واحده ويخدم فيها. حاجه اخرى نحب نوريها لكم في ماينكرافت دونك ابار لو موند و ابار تو سا
en fait de construire نحب نكسر بقى نجم نكسر regardez كسرت هذيك ما تساعدنيش نحب انا اسباس فارغ باش نبني دونك نحي avec la souris etc et puis نجم نعمل جمعية نجم نعمل تلامذة نجم نعمل il y a plusieurs idées d'accord donc هنا مثلا نحنا في البارتي اللي احنا جيناها فما السي باش نعملوها مع بعضنا السي regardez يعطينا اللي هو مايكروسوفت ميك كود دونك regardez شحال لنا الكود بيلدر يعطيكم une partie pour le codage اللي يحب يعني انها يخدم بها والا يعرفها اللي هو عنا انا جون والا يعطيكم ديجا دي توتوريال معناتها نجموا نتبعوهم كيفاش يصنع يعمل دي فلور اوتوماتيكمون كيفاش يكسر بسرعة كيفاش يبني بسرعة كيفاش يطير كيفاش يتحرك يصنع دار ولا ضيعة ولا حاجة بالكود معناها فريمون ياسر حلوة هما هذه جوست احنا نحلو ان نوفو بروجي جوست فواغ لانترفاس كهو احنا لا نجموش كل شيء dans une seule séance donc par exemple هنا نحطو P1 pour dire projet 1 créer juste pour vous montrer que Minecraft ce n'est pas juste un jeu يعني à part إنه بشي لوج à part il va collaborer avec ses camarades à part ça il va communiquer avec vous à part ça il va construire son propre jeu son propre monde en même temps il a le droit à l'erreur يشوفها وينجم يصلحها en même temps il peut coder يعني il peut aller تنجموا تمشيو معهم وين تحبوا نتوما regardez on peut basculer en JavaScript on peut même basculer en Python donc هنا les blocs par exemple je fais quelque chose هنا بسرعة مثلا وقت اللي نكتب ران مثلا في الشات نعرفش خاطر فما نوسيون داجون هات نجيبو جوست نوريكم je vais téléporter l'agent نجيب l'agent اللي هنا regardez c'est la notion de bloc je les bloque je vais placer un bloc ou je vais casser des objectifs je vais remplir ولا je vais imprimer hello هات نعملو هذايا par exemple باش يكتب hello ولا باش يكتب pandas أي حاجة نختار له أنهي اللي باش يكتب بيها دونك أنا par exemple نحط أي واحدة ونعطيه وين عنا هذه الإكس والإيكغيك والزد هي نحبها الفوق شوية دونك باش نعطي دي نومبر ديسيمال par exemple je vais mettre 10 نجي الفوق برشا ونخليها في 0 هنا كيفاش باش نجربها هيك كون لا كوموند تشات ران دونك regardez باش نحل التشات كيفاش نحل التشات تحل بالشيفت سلاش هذيك باش نكتب ران باهي فوالا دونك باش نعمل ران دونك نشوفو لاجون تاعنا وينو دونك نكتبو احنا تحتو دونك باش نرجعو regardez qu'est-ce qu'il a fait notre agent شوفوها اش عملنا في لحظة لا قعدنا نكتبو ولا حتى شيء لا نلوجو كيفاش نكتبو من فوق دونك عندك دي كود اوكي لا يكري باندا شوف فيها معايا ولا دونك هنا جوست انا حبيت نوريكم حاجة parmi les outils كبار ياسر متاع ماينكرافت فما حاجة أخرى في سلاش تي باش تستحقوها إنه ساعات تولي المطار تصب ولا ساعات يولي ليل on se bloque ça c'est dans في الوحدة هنا بقي نحلو باش نلقاو donc regardez هنا météo نكون مثلا بلوي نحطها ديجاجي يكتبها هو إذا أنا مش حافظها weather clear يجي execute هو بطبيعته clear هنا يكتب لك هو changement pour un ciel dégagé d'accord donc j'espère que هنا أنا نجمت نحكي على كل شيء باش نخليه وقت وللأسئلة كل ولكن فما أنا حاجة تحبوا نعاود نرجعوا لها ونوريوها في ماينكرافت كومون انستالي ولا شنو اللي عندكم كوم بروبليم كوم جو vous ai dit c'est المسابقة متاعنا هذه في الجولدن
الجولدن متاع الماينكرافت. دونك هنا جوست نرجع للتشالنج اللي هي هنا ديجا. دونك البوت نتاعها سي دو كيما قال لكم هو معناها انه باش يعطيك امونت حاضر وانت باش تصنع ومن بعد تسجل اون فيديو دو 2 مينوت ماكسيموم اون انجلي توري فيها كيفاش انت شنو الفكره نتاعك كيفاش خدمت ولي جولز هذوما مثلا تركز في كلامك على واحده منهم مثلا كيفاش في الحياه في البحريه والا الكلايمت اكشن معناها كيفاش عملت باش حافظت عليها كيفاش خليت في البارتي اللي انت صنعتها الانسان ينجم يعيش مع الحيوان بكامل امن وامان بالنسبه ليه وكيفاش يحافظ عليه باش ما ينقرضش وكيفاش يعاونه باش يعيش داكوغ. دونك هنا انا باش نعطيكم لا مان de participer de demander ce que vous voulez savoir معناها à propos soit de la compétition ou de Minecraft. J'espère que الناس كل معايا. نسمعوا فيك سهير يعيشكم ميرسي لي بنات. دونك شكون من زملائي il a une question ولا il veut comprendre حاجة جوست يحل الميكرو ويعطينا الكيستيون نتاعو ولا لا دوموند اللي هو مش فاهمها. نعم محمد عزيز تفضل محمد عزيز. مدام انا ما فهمتش كيف نجم نسالي ماينكرافت. باهي انت شنو عندك عزيز؟ بي سي نتاعك تخدم عليه ويندوز؟ ويندوز 10. ويندوز 10. اي اوكي ما قلت لك دونك جو ريفيان. كيفاش شو تعمل؟ انا مصبوبه عندي ماينكرافت اما ما عنديش الاصليه معناتها لا هي ما فيهاش اصليه ومش اصليه. يعني انت كيف تهبطها من السيت نتاعها education.minecraft عملت هكا ولا education.minecraft.net ومشيت لك سيبور عمل داونلود كليكي على داونلود ما يسالش. دونك كيس كيل فا فير باش يريديريجيني هنا باش نقولوا داونلود ناو باش يهبطها. شوف فيها ولا ماينكرافت انا تبعت هنا بالكل. اي ما جيتني فيرسيون ديمو ما انت ما جيتنيش كامله. باهي اخزر لي ساعات كيبدا ما عندناش ان كونت يحل لنا حاجه ديمو يقول لك فوار لا لوسون ديمو صحيح ولا هيك هي اللي تجيني حتى انا عاديه يا ولدي خاطر مازال ما عندكش كونت فهمت كيف نجم نعمل كونت. فوالا هذه عند مدام ايمان جو كخوا le formulaire email. Ok, Souhir, je vais partager le formulaire. أما الفورمولير نورمالمون يعمر الأستاذ المؤطر ويعطينا لو نومبر ديليف وحسب لو نومبر دونك هو نورمالمون زاد باش يخلينا لادريس معناها الفورمولير فيه اونتر اوتر ان موان دو كونتاكت اللي هو لادريس ميل باغ اكزومبل باش احنا من بعد نبعثوا له باغ ميل لي كونت اللي باش يستعملهم معناها اللي باش يخدموا اللي باش يشاركوا في الكومبيتيسيون ان شاء الله. باهي ميرسي مدام ايمان واضح. عزيز انت شكون ولدي اثر فيك؟ انا حتى ما اثرني حد انا. باهي انت شكون عطاك اللين هذايا؟ امي عطاتولي ما انتقدت في الفيسبوك عطاتولي قالت لي شارك. تري باهي. فوتر مامون هي بروف معانا؟ هي بروف ما لا ماهيش لهنا معنا. باهي اخزر لي عزيز تنجم تقعد مع فوتر مامون اون طونك معناها هي المؤطر نتاعك فهمت هي اللي تقيدك والا تدخل مع مؤطر مثلا مع مدام ايمان ولا مع مدام ملاك ولا معايا انا فهمت. باهي كان يأطرني شكون ايش لازم يعمل هو اللي يعطيك الكونت عزيز وهو اللي ياخذ من عندك لا فيديو ويحطها في الباوربوينت اللي باش يبعثها في المشاركه نتاعك خاطر مش انت اللي تبعث الاستاذ المؤطر هو اللي يبعث. انت عليك كان تخدم
وتحاول تعطي هكا برشا معناها تعمل ريشيرش وتعمل الموند نتاعك وتصور اون فيديو وتتكلم فيها اون انجلي وتبعث هيك لي فيديو دو 2 مينوت سوا بار ميسنجر ولا بار ايميل للاستاذ لونكادرور نتاعك وهو il va envoyer البارتيسيباسيون اللي انت شاركت بها فهمتني؟ باه باهي دونك هنا وي ايمان هاني جي بارتاجي ديجا لو لين دو فورمولير في الشات بوكس. باهي معرفش هو اكسيسيبل ولا لا. Sinon je vais l'envoyer par mail. Hey, ça sera mieux. Okay. Donc, vous allez recevoir voilà, le lien. Le lien, comme a dit Madame Imen, c'est pour le prof encadreur où il va redemander قداش عنده من تلميذ pour lui assigner des comptes معناها. هكا ولا Exactement. Donc, le formulaire, حطيت nom de et prénom de l'encadrant. وحطيت donc l'adresse mail اللي باش نبعثوا لهم بعديك به لي كونت. واذا كان فما مؤطر يحب يشارك باكثر من تيم باغ اكزومبل هو عنده دو تيم شاك تيم فيه 6 فيه 3 باغ اكزومبل 3 élèves on va dire. Donc juste يقول اللي il a besoin de 6 comptes مع الكونت نتاعو هو اذا كان ما عندوش ان كونت بروفيسيونيل يوليو 7 مي ما يلزموش ينسى اللي التيم ماكسيموم فيه 3. فوالا اكزاكتومون. فما مدام فاتن تحب تاخذ الكلمه تفضل مدام. تفضل. عسلامة. عسلامة. عندي دي بوان نسأل عليهم. بوان لول تشات بوكس ما وصلناش الفورميلير معناتها تعمل مزية تبعثوه لنا برميل. أول حاجة. ثاني حاجة بأول إيتاب مادام ما حضرتش عليها أول إيتاب في الحكاية كلها. أي مع المدام اللي أخذت الكلمة أول واحدة. مع مدام ملاك. أي. أول حاجة كانت نجم تعاود لنا فيت في. باهي. الله يبارك. بعد الانغيسترومون. الله يبارك. باهي. وماشي سؤال آخر ما كانش نحيو الانغيسترومون ونودي لزميلتي. اوكي مالك جو في اريتي لونغيسترومون. يعطيكم الصحة البنات وميرسي الناس الكل على الحضور وان شاء الله في لقاء اخر. ميرسي سهير et مالك. C'est toujours un plaisir de travailler avec vous. Merci. plaisir. عسلامة البنات. عسلامة.